السلام عليكم. واش راكم؟ صافا. اليوم جيت ندير لكم غوسيت ضلمه بطاطا قرعه. سي دي ليغوم فارسي. توجور لي غوسيت تاع بكري. نبداو في لي زانغريديون اللي نديروهم. بوغ الضلمه انا ندير شويه اطراف تاع اللحم تاع الخروف، تقدري ما ديريهمش، سي با اوبليجي. عندي هنا تاع اللحم تاع لانيو، عندي بصل راني رحيتو حبه بصل كبيره، عندي الحمص، عندي فيون داشي، عندي الروز هنايا، انا الروز هنا غسلته، معدنوس ولي زيبيس، عندي ملح، فلفل كحل، عندي راس الحانوت، وعندي سك الجبير وحبه بيض والزيت بيان سور. نعاود لكم pour الضلمه تاعي pour les légumes farcis عندي des morceaux d'agneau، عندي un oignon râpé، عندي des pois chiches، les épices عندي راس الحانوت، عندي le poivre noir، le sel، عندي gingembre، عندي un œuf. et pour la viande hachée عندي du riz، هنا je l'ai lavé le riz ماشي بزاف، une cuillère et demie بالك، وهنا عندي du persil. on commence. نبداو بسم الله. pour الضلمه سي ميو نديرو ان طاجين ولا حاجه بلا ان بو با ترو كروز كوم سا، تقدري تحركي الضلمه تاعك. نبداو نديرو، ندير هنا 2 كويير ويل، ندير اللحم تاعي لا فيوند. هنا تي با اوبليجي دو ميتر لا فيوند، كاين اللي يديروا الضلمه هكاك بلا لحم، انا درت فيها شطرات برك. هنا نبدا ندير البصل تاعي، هنا نخلي شويه pour la viande hachée après. نخليهم يتقلاو شويه. نبداو نديرو في لي زيبيس تاعنا. هنا خليت البصل تاعي شويه، نبداو نديرو في لي زيبيس. ندير الملح، بوفر نوار، ندير شويه جنجامبر كبير، ندير راس الحانوت. كاين اللي يوتيليزي اوسي لا كانيل، سي تو يوتيليزي لا كانيل ما نديرش راس الحانوت، انا ندير راس الحانوت. نخليهم يتقلاو شويه، laisse revenir 10 minutes encore et après on rajoute de l'eau. لكم لا فيوند تاعي كيفاش نخدموها. انا لا فيوند هاشي هنا تاعي راني كما كنت تشوفوا، نزيد لها شويه بصل اللي خليته توتالور نزيد المعدنوس لو بيرسيل، لو ري تاعنا انا ما طيبتوش، جي ليسي كوم سا. نديرو لي زيبيس اوسي، نديرو الملح، بوفر نوار، ندير شويه راس الحانوت اي جنجامبر سك الكبير، وهنا عندي حبه بيض النوف. je mets ça et je mélange tout avec la main. نخلط كلش، je mélange bien. لا فيوند تاعنا راهي واجده. هنا درت انايا عندي 3 كورجيت، عندي بوم دو تير، اون طوماط، كل واحد واش يحب يدير. تقدري تو راجوت دو بوافرون. نوريكم هنا نقيتهم، نقطعهم هكا على زوج.
نوريلكم لين كورجيت كيفاش نقيها. كيما راكم تشوفوا نبدا نخوي فيها. j'enlève tout ce qui est dedans. نزيد نوريلكم une autre. je vous montre une autre comme ça. ما نخويهاش حتى لتحت كاع، نخليها شويه باش ما يهبطليش اللحم تاعي. كما راكم تشوفوا نوريلكم البطاطا وسي كيفاش نقطعها على زوج كمسا ونبدا نخوي فيها. كما راكم تشوفوا راني خويتها. نوريلكم لا طوماط aussi. لا طوماط نحي لها كوم سا، جو غارد هذا البوشون تاعها ونخويها. كما راكم تشوفوا مع اللحم جي ليسي revenir un peu. maintenant نزيدو لي بوا شيش ونزيد الحمص. après نمرق. je rajoute de l'eau. نخلي اللحم تاعنا يطيب مع لي بوا شيش جوسكا يطيبوا نقولوا موتي نص طياب. après نوريلكم لي ليغوم كومون اون فا لي فارسير. كيما راكم تشوفوا اني قطعتهم كاع، نحيت لهم كاع خويتهم كاع. هنا جي غاردي لي بوم دو تير اللي نحيتهم. après نديرهم في لاصوص. بون لا فيوند هاشي تاعنا راهي واجده كيما راكم تشوفوا. après جي بيان ميلونجي. نبدا نعمر في لي ليغوم تاعنا comme ça. comme الكورجيت. هذه لا روسيت تاع زمان تاع بكري. maintenant il y a beaucoup de recettes dolma gratin يديروها في الفور يديروها. mais la recette vraie recette تاع بكري normalement c'est comme ça. la tomate aussi je le farce comme ça. après نوتيليزي لها البوشون تاعها باش تقعد هكاك. نكمل لكم نعمرهم كاع. هنايا لا فيوند تاعي طابت لي نص طياب، راهي طاب بشويه حميصه اوسي. اون كومونس دو ميتر لي ليغوم تاعنا. نبداو بلي بوم دو تير. انا قلت لكم خليت اللي نحيتهم من البطاطا نديرهم مع لاصوص تاعنا كمسا باش المرقه تاعي تجي عاقده. كما راكم تشوفوا اني درت تو لي ليغوم ici. نديرو ا بتي فو ونخليهم يطيبوا لي بوم دو تير لي كورجيت. اي ابري جو مونطر لا فان. نورمالمون لي ليغوم تاعنا راهم طايبين. الكورجيت لي بوم دو تير. انا درت ان بيمون ici. نخليها المرقه شويه عاقده كمسا. نطفو. نورمالمون لو بلا تاعنا راه واجد. ابري جو مونطر كومون با سيرفير الدولمه. كيما راكم تشوفوا الدولمه تاعنا راهي واجده. هنا حطيت لا تابل، عندنا شربه الحمله حلو لي سالاد والدولمه كيما راكم تشوفوا. ما بقى لي غير نقول لكم صحه فطوركم و على بروشين.